الموضوع ديالنا اليوم ديال المحاميه اللي سميتها مدام البقالي اللي صيفطات ادم امه للحبس، ودابا قالك اي واحد كيدير شي محتوى ما هواش غادي تصيفطو حتى هو. كاع هذوك اللي تيجلسوا في اللايفات ومشوهين القضيه ولا فيهم شي تلوان ولا شي لعيبه كلهم غادي يمشيو للحبس. فلكن انت اول مره كتشوف هاد لاشين هبط تابونا معنا وفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد، وخلي معاك شي لايك وشي كومونتير. تشري دايره محتوى وهاد النقاش ولد كيشريو بيجامات وهذاك راه كيدير اكثر من داك الشيء. انا اللي بان لينا راه اللي وصلنا راه الله يلطف. وهذه ديال البيجامات كيفاش كيخرجوا يشري بيجامات المراه الام غاده مع ولدها كتشري بيجامات ديال البنات وكيلبس بيجامه وهي كيتباها بالبيجامه، اذا كيتمثل البنت. انا معاك في هذه القضيه، واللي ما بغاش يتفهم ليا كيفاش بنادم متبعهم وعاجبو داك الشيء. كيفاش تفكر كيفاش انت جالس تتفرج في واحد طالق لايف لابس اللباس ديال البنات ولا ما عرفت شنو، ما عطيك حتى فائده، واخد منك اكثر مما واخد منه نتايا. فلا حول مع هذا النوع هذا واحد قرب. هذاك الشيء اللي وقع لادم كان تمو ما طلبتليش يعني ما دفعتش عليه. الام ما بلغتش بداك الشيء اللي صرا لولدها. هذه دابا ام اخرى ولدها كتباها بالقفطان بالجلابه وكتلبسي البيجامه. يعني ولات عندنا ها اللي دوينا ظاهره هاد الظاهره ولات عند الاغلبيه ديال الامهات اللي ولادها عندهم هذا المشكل ديال الهرمون الزائد. ما كاينش هرمون زايد، الله سبحانه وتعالى خلقنا جنسين ذكر وانثى، ما كاينش شي حاجه الوسط ولا بين وبين. راه هادشي الحماق والله حتى الحماق. راجل بالحيتك ولا شنو دير الفلتر وتبان انك بغيتي تشبه راسك، عيش حياتك طبيعيه، ما تطلعش السوشيال ميديا. نتفق معك في هذه. انت باغي تعيش ملون، ما تبينش لبنادم داك الشخصيه ديالك اللي باغي تصنع ولا تزيد تفسد الجيل اللي باقي ما فاهم حتى شي لعبه غيتابع. راه داك الشيء اللي تتبين في المحتوى ديالك ولا في الفيديوهات ديالك راه دراري صغار باقي ما فاهمين والو وباقي ما عارفين حتى حاجه. وشحال من واحد تيبقى ياخذك قدوه، ندير بحال هذا ندير بحال هذا، راه هذا دار هادي بقى يجي داك الشيء عادي. فهمتينا؟ راه داك الشيء تيبقى يجي شحال من واحد عادي، راه شحال من واحد يقدر يشبعك. راه دراري صغار باقي ما فاهمين والو. داك الشيء اش كان راكبك شي لون خليه بينك وبين راسك، ما تشاركوش مع بنادم. داك الشيء خليه بريف، حياتك الشخصيه خليها بينك وبين راسك. مونينكس انه تشد في مراكش وترحل لمدينه الرباط طنجة، مدينه طنجة. ف اون سكي كونسيرن هذاك الوليد داك الملف، راه الملف فيه راه هو ضحيه، لان بما انه هو ضحيه ديال واحد العديد ديال الناس اللي الصراحه تبارك الله عليها دايره خدمه نقيه، تنقل لنا السوشيال ميديا من هاد الكائنات اللي ما نافعه بوالو، كزيد غير الضر. هي ما باغينش البنادم حنا الحبس ولا يدوز داك الشيء كامل، غير بنادم يعرف راسو شنو كيدير، وبنادم بحال باش تكون واحد العبره باش بنادم ما يزيدش يدير حوايج اللي فحال هادو ولا يزيد كثر. لا بنادم بقى غير مطلوق هكاك وما كاين لا عقاب لا عبره لا والو، غيبقى بنادم يزيد كثر وشحال من حاجه غادي تبان. داك الشيء علاش هادر تبقى عبره والله يطلق سراح بنادم والله يدير شي تاويل. نشوفوا دابا مي نعيمه اللي قالت لك 1.5 مليون ما دايره ليها والو، وهي كانت تشد في الشهر 5-6. البقالي كتحمي المواطنين. انا جيت عندها على غفله دابا، دخلوا عندها ناس متشردين عندهم وليدات صغار. هي الحيسه خفيفه تتحس بها في هاد الهضره، ولكن مادام البقالي ما كينفعش معها هادشي. هي عارفه شنو كدير وكتعرف خدمتها. ولكن امي نعيمه 1.5 مليون ما دايره لك والو. كيفاش البلان؟ اجي نشوف امي نعيمه كي كانت وكي ولات. بنادم راه كينسى راسو قرب. حتى هنايا باش تاخذي الشطابه. والشطابه كنجيبها من الجبل اللي طلع له حامل، ولا كنجيبها من هذا الواد هذا. انا غنوريه ما كانش الواد ما نقدرش نجيبها، لا البنات يجيو. وشو دابا كي كانت وكي ولات؟ هي الله يسهل عليها. هو كاين داك الهضره اللي قالت راه بنادم طايف غير 3000 درهم للشهر، وهي كتقول لك 1.5 مليون ما كافياش. راه القناعه هي كلشي. راه كل ما بنادم تعاطف وتعامل وداك التفاعل وداك الشيء راه ما كانش غيكون هادشي كامل. راه داك الشيء علاش القناعه هي كلشي. وهادشي اللي كان في هذا الفيديو. نتلاقاو في حلقه جديده ما بلان جديد. والناس اللي اول مره كتشوف هاد لاشين هبط تابونا معنا وفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد، وخلي معاك شي لايك. تهلاو.